يا أيها الرجل المريد نجاته اسمع مقالة ناصح معواني. كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، واضرب بسيف الوحي كل معطل ضرب المجاهد فوق كل بنان، واحمل بعزم الصدق حملة مخلص متجرد لله غير جبان، واثبت بصبرك تحت ألوية الهدى فإذا أصيبت ففي رضا الرحمن، واجعل كتاب الله والسنن التي ثبتت سلاحك ثم صح بجناني. من ذا يبارز فليقدم نفسه أو من يسابق يبدو في الميدان، واصدع بما قال الرسول ولا تخاف من قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه والله كاف عبده بأمان. لا تخش من كيد العدو ومكرهم فقتالهم بالكذب والبهتان، فجنود أتباع الرسول ملائك وجنودهم فعساكر الشيطان، شتان بين العسكرين فمن يكن متحيزا فلينظر الفئتان، واثبت وقاتل تحت رايات الهدى واصبر فنصر الله ربك داني، واذكر مقاتلهم لفرسان الهدى لله در مقاتل الفرسان، وادرأ بلفظ النص في نحر العدا وارجمهم بثواقب الشهبان، لا تخش كثرتهم فهم همج الورى وذبابه أتخاف من ذبان، واشغلهم عند الجدال ببعضهم بعضا فذاك الحزم للفرسان، وإذا هم حملوا عليك فلا تكن فزعا لحملتهم ولا بجبان، واثبت ولا تحمل بلا جند فما هذا بمحمود لدى الشجعان، فإذا رأيت عصابة الإسلام قد وافت عساكرها مع السلطان فهناك فاخترق الصفوف ولا تكن بالعاجز الواني ولا الفزعان، وتعر من ثوبين من يلبسهما يلقى الردى بمذمة وهوان، ثوب من الجهل المركب فوقه ثوب التعصب بئسة الثوبان.